السلام عليكم جماعة الباك ايكونومي جيستيون، اهلا ومرحبا بكم. في الفيديو اللي فات شفنا لي نوسيون دو باز دي ماتريس، شفنا اش معناتها اون ماتريس دوردر ان فوا بي، اش معناتها ماتريس كاري، اش معناتها ماتريس ليني، ماتريس كولون، شفنا زادا لي ماتريس ايدونتيتي وشفنا الماتريس نول. اليوم باش نقدموا اكثر في الكور نتاع الماتريس وباش ندخلوا في لي زوبيراسيون سور لي ماتريس. اش معناتها لي زوبيراسيون سور لي ماتريس؟ معناها كيفاش نجمعوا دو ماتريس، كيفاش نطرحوا ماتريس ا من ماتريس بي، كيفاش نضربوا اون ماتريس فوا ان نومبر ريال، اي فينالمون كيفاش نعملوا لو برودوي دو ماتريس. تابعونا للاخر باش نشوفوا ريزومي كامل افيك دي زيكزامبل. دونك باش نبداو بالاديسيون دو ماتريس، باش نبداو نتعلموا كيفاش نعملوا السوم، كيفاش نجمعوا دو ماتريس. دونك soit A et B deux matrices de même ordre n fois P. donc واضح لهنا كي باش نجمع دو ماتريس une condition لهنا لازم les deux matrices اللي باش نجمعوهم يكونوا عندهم نفس l'ordre. alors A plus B et A moins B sont deux matrices d'ordre Z n fois P. donc باش نشوفوا دي زيكزامبل. باش نبداو بالاكزامبل الاولاني. دونك باش ناخذ دو ماتريس، اون ماتريس ا et اون ماتريس بي كيما اللي ظاهرين عندكم. دونك الماتريس ا et بي هما دوردر 3 فوا 3. وقلنا في الفيديو اللي فات كي تبدا ماتريس دوردر ان و ان معناتها نومبر دو ليني ايغال نومبر دو كولون، دونك نولوا نقولوا اللي هي سي اون ماتريس دوردر 3 tout simplement. donc A et B sont deux matrices d'ordre 3. donc باش نشوفوا كيفاش نعملوا السوم نتاع سي دو ماتريس A et B، كيفاش باش نجمعوا A plus B. دونك باش نعاود نكتب ال A ونحط بلس ونعاود نكتب ال B. باهي كيفاش باش تصير العمليه لهنا؟ كيفاش نجمع دو ماتريس؟ دونك تو سامبلومون شاك كوفيسيون نجمعوا مع الكوفيسيون كي كوريسبون اللي مقابله. مثلا لهنا دونك عندي من الاول 2 بلس 3، قد تجي 2 بلس 3 ايكال 5. داكوردو؟ من بعديك نتعدى للكولون 2 والليني 1. دونك موان 3 بلس 0، موان 3 تزيدها 0 تلقى موان 3. تنجموا لهنا بطبيعه الحال تخدموا افيك دي كالكولاتريس، مسموح لكم باش تدخلوا لي كالكولاتريس سيرتو حتى من بعد في العمليات تاع الضرب اللي يبداو معناتها عمليات طويله برشا. دونك لهنا ساهلين. من بعد كيف 4 بلس 1، 4 بلس 1 ايكال 5. من بعد 0 plus moins 5. donc 0 تزيدها moins 5 تلقى moins 5. بعديك 2 plus moins 2 égale 0. بعديك 2 plus 1 3. ومن بعد 4 plus 2 تجينا 6. ومن بعديك 1 plus moins 1 donc 1 plus moins 1 هي 0. ومن بعديك 3 plus 3 égale 6. moins 5 plus moins 1 égale moins 6. moins 2 plus 1 égale moins 1. et finalement moins 1 plus 2 égale 1. donc سهلة لهنا كي تجمع دو ماتريس لازم لي دو ماتريس هذوما يكونوا دو ميم اوردر. كيفاش تجمعهم؟ تجمع كل كوفيسيون بالكوفيسيون اللي مقابله في الماتريس الاخرى. باش ناخذوا un deuxième exemple A et B, deux matrices A et B, l'ordre نتاعهم 3. donc A هي matrice d'ordre 3 fois 3. donc A c'est une matrice carrée d'ordre 3. كيف B c'est une matrice d'ordre 3 fois 3 خاطر عندي 3 lignes و 3 colonnes. donc B نقولوا tout simplement اللي هي matrice d'ordre 3. لهنا باش نعمل soustraction معناتها باش نطرح A من B. donc باش نطرح الماتريس A من الماتريس B كيما عملنا في الجمع بالضبط. في عوض تجمع تولي تطرح لهنا. donc chaque coefficient تطرحوا مع الكوفيسيون اللي مقابله. دونك باش نبداو. دونك باش نلقاو 3 moins 3 égale 0. بعد moins 1 moins 0 moins 1 moins 0 égale moins 1. من بعديك 4 moins 1 نردو بالنا لهنا خاطر عندي moins moins 1. donc 4 moins 1 باش تولي 4 plus 1 خاطر الموان والموان تولي بلس. donc 4 plus 1 تولي 5. بعد 2 moins 5 معناتها 2 plus 5 égale 7. بعد moins 2 moins 4 donc moins 2 moins 4 égale à moins 6.
بعد 2 moins 1. Donc 2 moins 1 égale à 1. ما فيها حتى شيء. بعد 4 moins 2. Voilà, moins 4 moins 2. Donc moins 6. بعد 3 moins 1. 2. Et finalement 0 moins 3 égale à moins 3. ما فيها حتى شيء. Donc كيما الجمع كيما الطرح فما une condition لازم النومبر لازم لوردر دو ماتريس يكونوا قد بعضهم باش نجمو نجمعوهم ونطرحوهم. في الجمع نجمع لي كوفيسيون اللي مقابلين بعضهم، وفي الطرح نطرح كل مره ان كوفيسيون بالكوفيسيون اللي مقابلو. به باش نشوف تويكا 3 ماتريس. دونك باش ناخذ troisième exemple. عندي 3 ماتريس. عندي une matrice A d'ordre 3، une matrice B d'ordre 3 et une matrice C d'ordre 3. لهنا نحب نعمل l'opération هذه A plus B moins C. Donc باش نجمع A plus B moins C. Donc نعوض les 3 matrices بلي expressions نتاعهم. Donc عوضت ال A بالاكسبرسيون نتاعها، ال B كيف كيف moins C كيف كيف. به العمليات نتاع الجمع والطرح كما في الكلاسيك اللي قريتوهم قبل في الاعداد الصحيحه الطبيعيه ولا في الاعداد الحقيقيه لي نومبر غيال. دونك باش تجمع وتطرح دي ماتريس نجم تبدا بالماتريس الاولى ومع الثانيه. دونك نبداو بالماتريس الاولى مع الثانيه. دونك نجمع الماتريس A بلس الماتريس B ونخلي السي، ومن بعديك اللي نلقاه نطرحو من السي. دونك كيفاش باش تصير العمليه؟ فوالا. دونك لهنا حليت ان بارونتيز، هذاك بارونتيز نتاع السوم نتاع A بلس B، والموان سي خليتها كيما هي. اون فوا كملت حسبت A بلس B، من بعديك اللي لقيته باش نطرح منه السي. دونك كيف باش نجمع A بلس B كل كوفيسيون باش نجمعو مع الكوفيسيون اللي مقابل. دونك موان 3 بلس 1 ايكال موان 2. من بعد 1 plus 0 égale à 1. من بعد 4 plus 1 égale à 5. من بعد 0 plus 5 égale à 5. من بعد moins 2 plus 4 égale à 2. ومن بعديك 2 plus 1 égale à 3. من بعد moins 4 plus 2 moins 4 plus 2 égale à moins 2. Voilà. 2 plus 1 égale à 3. Et finalement, 0 plus moins 3 égale moins 3. Donc, je mets la matrice A plus la matrice B, ou la matrice moins C خليتها وحدها. Donc, تويك اللي لقيته باش نطرحه من C. Donc, باش نعمل عملية توا طرح soustraction. Donc, باش نلقى une matrice moins 2 plus moins 2 moins 3. Donc, طرح لهنا قلنا moins 2 moins 3 هي moins 5. بعديك 1 moins 7 moins 6, J, 5, le moins 4 égale à 1, 5 moins 1, donc tous les 5 plus 1 égale à 6, 2 moins 1 égale à 1, 3 moins 2 égale à 1 Z, ligne l'akhir tawika, moins 2 moins 2, donc tous les moins 2 plus 2 égale à 0, 3 moins 0 égale à 3, ou moins 3 ou moins 1 égale à moins 4. Voilà, donc l'opération l'oula sur les matrices هي الجمع والطرح ما فيها حتى شيء. باهي باش نتعداو توا deuxième opération sur les matrices باش نشوفوا كيفاش نعملوا la multiplication d'une matrice par un réel. كيفاش une matrice نضربوها fois un réel. الريال ينجم يكون بوزيتيف وينجم يكون نيجاتيف. Donc, le produit d'une matrice A par un réel K, et le K qui m'a dit c'est un réel, donc il n'est jamais positif ou n'est jamais négatif, et la matrice notée K fois A, ou la KA tout simplement, ou la K.1, donc verbe K fois A, obtenu en multipliant chaque coefficient de A par le réel K. Donc, qui te donne une matrice A, je ne fois un coefficient fois un réel K. Donc, chaque coefficient de la matrice, tout simplement, nous avons fait le réel K. Donc, exemple, donc, je n'ai une matrice A sous cette forme. Donc, c'est une matrice d'ordre 3 fois 3. Donc, c'est une matrice carrée d'ordre 3. Donc, je n'ai le A fois 2 fois le réel, fait le réel 2. Donc, égal à 2 fois la matrice A. Donc, chaque fois, 2, je n'ai chaque coefficient de cette matrice A. Donc, نبدأ. Donc, باش نضرب 2 في 3. Donc 2 في 3 باش نلقى 6. واضح ما فيها شيء. من بعديك 2 باش نضربها في الموان 1. Donc 2 fois moins 1 égale à moins 2.
بعديك 2 باش نضربها في 4 دونك كل كوفيسيون نضربو في 2 دونك 2 في 4 تعطينا 8 نتعدل دوزيام ليني باش نضربو في 2 كوفيسيون باغ كوفيسيون دونك 2 فوا 2 دونك 2 فوا 2 ça fait 4 بعديك 2 فوا moins 2 2 فوا moins 2 égale à moins 4 بعد 2 فوا 2 égale à 4 تعدى التروازيام ليني باش نضرب كل chaque coefficient fois le réel 2 2 fois moins 4 égale à moins 8 2 fois 3 égale à 6 et finalement 2 fois 0 égale à 0. Ben, نشوف un deuxième exemple. Moins 3a. Donc, في l'exemple A. في l'exemple 1 الماتريس A ضربتها fois 2 ضربتها في un réel positif. باش ناخذ توا un deuxième exemple باش نضرب ال A في un réel négatif اللي هو moins 3. Donc, moins 3 fois A. Ben, كيف الغيال moins 3 باش نضربه في chaque coefficient نتاع الماتريس A نتاعنا. Donc, moins 3 في 3 égale moins 9. بعد moins 3 في الموان 1 دونك لهنا كي تضرب عدد سالب في عدد سالب باش تلقى عدد موجب دونك moins 3 fois moins 1 égale à 3 بعديك moins 3 fois 4 égale moins 12 دونك سالب في السالب هو موجب سالب في الموجب سالب بيان سور نتعدى تو الدوزيام ليني شاك كوفيسيون نتاع الدوزيام ليني باش نضربو كالعاده في الغيال moins 3 دونك نبدا moins 3 fois 2 égale moins 6 بعديك moins 3 في moins 2 négatif في النيجاتيف باش تولي plus 3 fois 2 6 voilà moins 3 fois 2 égale moins 6 voilà بعديك نتعدى التروازيام لين باهي moins 3 في moins 4 égale à 12 négatif في النيجاتيف positif moins 3 في 3 égale moins 9 et finalement moins 3 fois 0 égale à 0 voilà لهنا واضح كي نضرب une matrice fois un nombre réel, quel que soit un nombre réel positif ou négatif, il suffit de اني نضرب chaque coefficient نتاع الماتريس نتاعي fois الريال هذاك. باش نتعدى في اخر حاجه في اخر بارتي من الفيديو هذايا باش نشوفوا وهي اهم حاجه لهنا وحاجه ربما ماكمش فاهمينها مليح ربما كيفاش نضرب لو برودوي تاع دو ماتريس لكن نتبعوا الميثود اللي باش نخدموا بها سهله ما فيها حتى شيء. باهي دونك soit A une matrice d'ordre n fois P, donc A هي matrice d'ordre n fois P, et B une matrice d'ordre P fois Q. Alors A fois B est une matrice d'ordre n fois Q. لاحظوا من الديفينيسيون هذايا ان كي باش نضرب une matrice A fois une matrice B لازم النومبر دو كولون تبعوا مليح هذا لازم هذا شرط خاطر رئيسي سينو ما نجمش نضرب ماتريس في الماتريس دونك نعاود باش نضرب ماتريس A في ماتريس B لازم النومبر دو كولون نتاع أول ماتريس اللي هي A égale النومبر دو ليني de la deuxième matrice P. Donc لازم النومبر دو كولون نتاع الماتريس A égale un nombre de lignes de la matrice B. Donc نشوفوا في الديفينيسيون لهنا A هي matrice d'ordre n fois P. Donc le nombre de colonnes نتاع A هي P et B une matrice d'ordre P fois Q. Donc le nombre de lignes نتاع الماتريس P هي P. Donc لاحظوا nombre de colonnes نتاع A égale nombre de lignes نتاع ال B. باش نشوفوا لهنا exemple الأول. لهنا باش ناخذ une matrice A, donc matrice A d'ordre 2 معناتها فيها 2 lignes 2 colonnes والماتريس B d'ordre 2 كيف 2 lignes 2 colonnes. Donc le nombre de lignes نتاع الماتريس A اللي هو 2 égale un nombre de colonnes de la matrice B de nombre de lignes سامحوني de la matrice B اللي هي زاده 2. باش نشوفوا كيفاش تويكا نضربوا A fois B. باهي A fois B égale donc باش نعاود نكتب الماتريس A ونعاود نكتب ليكسبرسيون تاع الماتريس B وباش نلقى اون ماتريس باش نحاول نحسبها. دونك سهله برشا العمليه جوست تتبعوا شويه بركه في الاكزامبل هذايا وتكملوا تتبعوا الاكزامبل اللي من بعده اللي هو ماتريس 3 فوا 3 اللي هو في اكثر كالكول من الماتريس 2 فوا 2. باهي دونك كيفاش نضرب تويك الماتريس A فوا الماتريس B؟ tout simplement اتبعوا لي زيتاب سهلين هذوما. دونك اول حاجه نعملوها ناخذوا ليني 1 اللي فيه 3 1 فوا الكولون نتاع الماتريس 1. دونك ناخذ الليني نتاع الماتريس A فوا الكولون نتاع فوا دونك بروميير ليني نتاع الماتريس A فوا لو بروميير كولون نتاع الماتريس B ونعمل عمليه. دونك نضرب العدد الاول في الاول بلس الثاني في الثاني معناتها 3 في 3 بلس 1 في الموان 1. دونك
على اليمين نتاع ليكرون تاعكم طلعت لكم العمليه 3 فوا 3 بلس 1 فوا موان 1 عباره عن بريون هذاك باش تحطوها دونك ونحسبوها افيك كالكولاتريس ولا كان تعرفوا تحسبوها ديريكتومون دونك هنا سهله 3 فوا 3 9 و 1 فوا موان 1 موان 1 9 موان 1 ايكال 8 ونحط 8 في الماتريس فينال نتاع لو برودوي داكوردو دونك اول حاجه نعملها كي باش نضرب ماتريس في الماتريس نضرب بالليني الاولاني في الكولون الاولاني من بعد هكا باش نضرب بالليني الاولاني في الكولون الثاني دونك ليني 1 فوا كولون 1 ومن بعد ليني 1 فوا كولون 2 ونعمل كيف الاول مع الاول والكوفيسيون بلس الكوفيسيون الثاني فوا الكوفيسيون الثاني معناتها 3 في الواحد مع 1 في 2 دونك 3 في ال 1 plus 1 fois 2. Donc 3 fois 1 égale à 3, ou 1 fois 2 égale à 2, 3 plus 2 égale à 5, ونزيدها 5 في الماتريس فينال نتاعي. كملت مع الليني 1 دونك ضربت ليني 1 في الكولون 1 ومن بعد ضربت الليني 1 في الكولون 2 نتعدى تويكا للليني 2 كيف باش نضرب الليني 2 في الكولون 1 باهي دونك moins 1 fois 3 plus 2 fois moins 1 donc moins 1 fois 3 plus 2 fois moins 1. Moins 1 fait 3 تجي moins 3. 2 fois moins 1 égale moins 2. Moins 3 ou moins 2 égale moins 5. و الريزولتا نحطها في الماتريس produit final نتاعي donc égale à moins 5. آخر حاجة الكولون 1 ولا الكولون 2 فوالا الكولون 2 ولا الليني 2 فوا الكولون 2 donc ضربت نعاود من الاول بالكل ضربت من الاول بالكل ليني 1 في الكولون 1 بعد ليني 1 في الكولون 2 بعد ليني 2 في الكولون 1 وتويكا باش نعمل الليني 2 في الكولون 2 معناتها موان 1 2 باش نضربو في ال 1 2 دونك نضرب الكوفيسيون الاول في الكوفيسيون الاول بلس الكوفيسيون الثاني في الكوفيسيون الثاني دونك باش نلقى موان 1 فوا 1 plus 2 fois 2. Moins 1 fois 1 égale moins 1, ou 2 fois 2 égale à 4, moins 1 plus 4 égale à 3, ونزيدها في الماتريس فينال. باهي هذا اكزومبل نتاع برودوي دو دو ماتريس كاري دوردر 2. تويكا باش نشوف اكزومبل نتاع ماتريس دوردر matrice A d'ordre 3 fois 4, donc la matrice A fait 3 lignes et 4 colonnes, et matrice B fait 4 lignes et 2 colonnes. Donc, je vais le produit d'une matrice d'ordre 3 fois 4 et une matrice d'ordre 4 fois 2. Donc, le nombre de colonnes de la matrice A هو 4 والنومبر دو ليني نتاع الماتريس بي هو 4 دونك عندي الحق نضرب الأ فوا بي خاطر النومبر دو كولون نتاع الماتريس الأولى إيكال نومبر دو ليني دو لا دوزيام ماتريس دونك باش نضرب أ فوا بي وباش نطبق براتيكمون نفس الميثود اللي شفتها في الإكزومبل السهل الأول وين فما اون ماتريس دوردر 2 فوا 2 ولا ماتريس كاري دوردر 2 باهي دونك عوضت لهنا الماتريس A والماتريس B باللي زيكسبرسيون تاعهم وهذيا باش نحطها في الريزولتا فينال باش نخليها فارغه باش كل مره كي نحسب عمليه نحط فيها الكوفيسيون المناسب كالعاده دونك باش نبدا من الاول سهله راه ما فيها حتى شيء باش نبدا من الاول بالليني 1 فوا الكولون 1 ومن بعد ليني 1 فوا كولون 2 ومن بعد ليني 2 فوا كولون 1 ليني 2 فوا كولون 2 ليني 3 فوا كولون 1 ومن بعد ليني 3 فوا كولون 2 باش نبدا من الاول بالكل ليني 1 فوا كولون 1 واضحه هاكا زادت لكم غاديك بالكادر الحمراء دونك ليني 1 فوا الكولون 1 والعمليه باش تكون باش نضرب الكوفيسيون الاول في الكوفيسيون الثاني بلس الكوفيسيون الثاني في الكوفيسيون الثاني بلس الكوفيسيون الثالث في الكوفيسيون الثالث بلس الكوفيسيون الرابع في الكوفيسيون الرابع معناتها 3 في 3 plus 0 fois moins 1 plus 1 fois 0 plus 2 fois 5 تاخذوا اون كالكولاتريس ولا تحسبوها ديريكتومون المفيد باش نلقوها 19 ونحطوا 19 في الخانه المناسبه في الماتريس فينال باهي دونك ضربت الليني 1 في الكولون 1 تويك الليني 1 ديما تكملوا كي تكملوا الليني 1 تتعدوا من بعد الليني 2 كي تكملوا الليني 2 تتعدوا الليني 3 دونك شاك ليني تضربوا في لي كولون الكل كل مره تضربوا في كولون دونك ضربت ليني 1 في الكولون 1 تويك باش نتعدى نضرب ليني 1 في الكولون 2 واضحه معناتها باش تولي 3 في الواحد بلس 0 في 2 بلس الثالث في الثالث معناتها 1 فوا 1 بلس الرابع في الرابع معناتها 2 فوا 2 دونك 3 فوا 1 بلس 0 فوا 2 بلس 1 فوا 1 بلس 2 فوا 2 عمليه حسابيه سهله باش تلقاو 8 دونك نحطوا 8 في الكاز المناسبه نتاع الماتريس فينال كملت مع الليني 1 باش نتعدى تويكا للليني 2 دونك باش نضرب كيف ليني 2 فوا الكولون 1
ونفس العملية تعمل عملية ضرب وجمع، تضرب لي كوفيسيون بلوس الكوفيسيون الثاني في الثاني بلوس الثالث في الثالث بلوس الرابع في الرابع، معناتها موان 1 فوا 3 بلوس 1 فوا موان 1 بلوس 2 فوا 0 بلوس موان 1 فوا 5. عملية حسابية تلقى موان 9 ونحطها في الماتريس فينال. نكمل بالليني 2، دونك باش نضرب من بعديك الليني 2 في الكولون 2، دونك باش نلقى العملية موان 1 فوا 1 بلوس 1 فوا 2 بلوس 2 فوا 1 بلوس موان 1 فوا 2، التوتال نتاعهم ايكال 1 دونك 1. تنجمو حتى بكالكولاتريس تحسبوها كان ما تعرفوش، مش مشكل. من بعديك نكمل مع الليني 3، دونك باش نضرب من الاول ليني 3 فوا الكولون 1 ومن بعديك الليني 3 فوا الكولون 2. دونك باش نبدا ليني 3 فوا الكولون 1، دونك 4 فوا 3 بلوس 2 فوا موان 1 بلوس 2 فوا 0 بلوس 3 فوا 5 ايكال 25. دونك نزيد 25 في الماتريس فينال. اي فينالمون كملنا بريسك، دونك بقات لهنا جوست ليني 3 فوا الكولون 2، دونك 4 فوا 1 بلوس 2 فوا 2 بلوس 2 فوا 1 بلوس 3 فوا 2. السوم نتاعهم بعد ما تضرب بالطبيعة الأولوية ديما للضرب للي بارونتيز ومن بعد تجمع الكل باش تلقى 16. دونك الماتريس فينال ايكال ا 16. فوالا دونك في الكور هذايا في الفيديو هذايا شفنا لي ديفيرونس اوبيراسيون نتاع لي ماتريس. بدينا بالسوم، بدينا بالطرح نتاع دو ماتريس، من بعد تعدينا شفنا كيفاش نضربوا ماتريس فوا ان نومبر ريال، الريال ينجم يكون بوزيتيف ينجم يكون نيجاتيف. من بعديك في الاخر بالكل شفنا كيفاش نضربوا دو ماتريس في بعضهم. فما اون كونديسيون باش تعمل برودوي نتاع دو ماتريس، لازم شرط رئيسي، لازم النومبر دو كولون نتاع الماتريس 1 ايكال او نومبر دو ليني دو لا ماتريس 2، ومن بعديك تضرب تفكسي كل مره ان ليني وتضربوا فوا لي كولون الكل باش تلقى الماتريس برودوي نتاعكم.